بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مهندس طارق زدان، والنهارده ان شاء الله هنشوف مع بعض حل مشكلة الرسالة اللي طالعة قدامك في الشاشة دي كده لما تيجي تسطب برنامج من برامج مايكروسوفت اوفيس. المشكلة دي بتظهر لك غالبا لما تيجي تسطب برامج اوفيس 2019 او اوفيس 2016 او اوفيس 365. بتلاقي ظاهر لك الرسالة اللي قدامك دي كده يقول لك we are getting things ready، ويفضل يلف ويدور ويفضل كده يجيب لك الرساله دي قدامك ويطول فيها، ممكن يقعد معاك لحد بكره مفيش اي حاجه جديده بتتغير. دي بتبقى مشكله عندك في تسطيب الاوفيس على الجهاز بتاعك. النهارده ان شاء الله هنشوف مع بعض ازاي تحل المشكله دي في خطوات بسيطه جدا جدا جدا. تعالوا بقى نشوف مع بعض ازاي هنحل المشكله دي. اول حاجه هتيجي تحت كده على الشريط اللي تحت ده وتدوس عليه كليك يمين وتختار تاسك مانجر، وتيجي هنا على التاسك مانجر اي حاجه فيها مايكروسوفت اوفيس تقفلها، تختارها كده وتقول له اند تاسك، وده كمان اند تاسك. تمام. لو في اي حاجه تانية هنا برضو مايكروسوفت اوفيس دور عليها واقفلها. تمام خلاص كده مفيش عندي حاجه تانية مايكروسوفت اوفيس. هقفل بقى التاسك مانجر كده وهاجي تحت هنا على قائمه ستارت وهكتب في السيرش بتاعي كلمه ران RUN. هيظهر لي دي كده، هختار ران دي كده واشغلها. هاجي هنا في الرن كده واكتب الكود ده علامه 100% وكلمه تمب TEMB وعلامه 100% تاني، وادوس بعد كده انتر. هاجي هنا احدد كل الملفات دي كلها اللي موجوده في الفولدر ده كده واعمل لها ديليت. طبعا معظم الملفات هتمسح، لكن في بعض الملفات هتفضل ومش هتتمسح. هقول له مش مشكله خالص، هقول له دو ذيس فور اول كارنت ايتمز واقول له بعد كده سكيب. هقفل دي كده وبعد كده هاجي تاني على قائمه ستارت هنا كده وفي السيرش هكتب كلمه ران تاني واختار ران، وهاجي هنا كده في المكان ده واكتب REGEDIT وبعد كده ادوس اوكي. هتفتح معايا شاشه بالشكل ده كده. هروح بعد كده على هوت كي كارنت يوزر الاختيار ده كده، وهروح بعد كده على سوفت وير وبعد كده على مايكروسوفت، وادور هنا على اوفيس اهو اوفيس، كليك يمين عليه كده واقول له ديليت، وانزل تحت لحد ويندوز، ادوس على السهم الصغير ده وبعد كده كارنت فيرجن، وبعد كده اروح ادور على حاجه هنا اسمها بوليسيز اهي، ادوس على السهم الصغير ده واقف كده على اكسبلورر. هتلاقي فتح لك في الجنب هنا قيمتين مكتوبين، واحده منهم اسمها ديس الاو ران، هتيجي عليها كده كليك يمين وتقول له ديليت وبعد كده تقول له يس، وبعد كده تروح لجهاز الكمبيوتر بتاعك وتعمل له ريستارت. وبعد ما الجهاز يعمل ريستارت بتاعك تاني هنبدا نجرب عمليه تسطيب. هعمل ريستارت لجهازي وارجع تاني اجرب معاكم ونشوف هيحصل ايه. بعد ما الجهاز فتح تاني وعملت ريستارت اهو للجهاز، تعالوا بقى نسطب برنامج الاوفيس تاني ونشوف ايه اللي هيحصل. تمام زي ما انت شايف كده قدامك اهو، كمل عادي جدا اهو، وبدأ تحت هنا تظهر لي الايقونه بتاعت التسطيب اهو تحت هنا اهي. لو دوست عليها كده هلاقي بدأ يسطب فعلا اهو، اهو شغال بيعد اهو، شغال معايا اهو 10% 11%، وهيبدأ يكمل معاك التسطيب لحد ما يخلص 100%. وزي ما انت شايف قدامك كده اهو بدأ فعلا عمليه تسطيب اهو، وهنا وصل ل 18% وشغال فعلا عمليه تسطيب 100 100 زي الفل ومفيش اي مشكله خالص، وهيكمل معاك لحد الاخر. وبكده النهارده نكون قدرنا نحل مشكله تسطيب الاوفيس على الويندوز. وبكده يكون درس النهارده انتهى. ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بنزله على قناتي، وكمان تعمل لايك وشير للفيديو ده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.